كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في هذا الفيديو جديده. كيف ما شفتوا، اليوم عندنا inspo ديال outfits، حيت بزاف ديال الحوايج اللي déjà شريتهم العام اللي فات وحوايج شريتهم هذا العام هذا. so انا العام اللي فات ما لبستش تقريبا كاع الحوايج ديال البرد اللي خديتهم، donc هذا العام هذا قلت ما ناخذش بزاف، غناخذ غير شي حاجات قلالين ونحاول نلبسهم هذا العام. حقا الصراحة انا ما كنخرجش بزاف، so غادي تكونوا لاحظتوا حتى في الفيديوهات ديالي كيكونوا غير في الدار تقريبا. علاش؟ لحقاش ما كنخرجش. inspo ديال اليوم جبتهم من Pinterest تقريبا كاملين. احسن حاجة البنات في Pinterest هما الحوايج. اي حاجة عندك ما كتلبسيهاش كاع، كتدخلي كتكتبي، مثلا عندك كارديغان ما كتلبسيهش، كتكتبي اللون ديالو، كتكتبي كارديغان. عندك جينز ما كتلبسيهش، ما كتعرفيش كيفاش ديري تنسقيه، كتكتبيه، وهما كيعطيوك كاع ال inspo اللي كاينين في Pinterest. وإلا كنتو مازالين ما تابونيتيوش، تابوناو في la chaîne. راه غادي نبقى ندير لكم بزاف ديال les vidéos، غادي نحاول نتشجع باش نبقى ندير لكم فيديو كل سيمانه. انا هنايا déjà مستفه حدايا بزاف ديال التنسيقات اللي déjà وجدتهم، وغادي نوريهم لكم pièce pièce، وغادي نوريهم لكم حتى ملبوسين طبعا، حيت اصلا التنسيقات هما ما ملبوسينش ما غتستافد منهم حتى شي حاجه، donc خصك ضروري تشوفهم كيفاش كيجيو. وانا صراحة براسي مازال ما لبستهمش، يعني ما عارفاهمش كيفاش، واش غادي يجي، واش غادي نبدل شي حاجه، غنقص شي حاجه. ويلا نبداو باول outfit اللي وجدتها لكم، let's go. اول تنسيق غادي نبدا لكم به هو هذا ال style هذا. الصراحة هذا ال style كنرتاح فيه بزاف، هذا هو اللي تقريبا تنخرج به ديما. شكون اللي ما كيعجبوش يلبس هاد les capuches اللي كيكونوا oversize؟ هذا vraiment oversize بزاف، هذا راه ال taille ديالو XL. نلبس معاه هاد الليغينز كيجي بحال هكايا، فيه واحد الجويب من هنا، حتى هذا كيجي ديال sport. غادي ندير فوق منهم هاد la chemise كتجي بحال هكا مقطنه. باش ترجع ال outfit زوينة ضروري غيخصها sac. خديت هاد ال sac à dos تيجي بحال هكا زويون، وغادي ندير معاها هاد الشال بحال هكا. so girls، الصراحة ما عرفتش كيفاش ندير نصور هاد الحوايج باش يبانو كاملين. المهم درت هذا، صافي لبست هاد le capuche البيض ودرت مع هاد الليغينز وزدت عليها هاد السبرديله اللي كنت وريتها لكم المرة اللي فاتت. غادي نزيد عليها هاد الشوميز اللي كتجي شوية سخيخنه. يا جات cute. غادي نزيد مع هاد le sac à dos كيجي حتى هو زوين في اللبسه وكيهز بزاف. وباش ال outfit ديالنا تكمل غادي نزيد لها هاد الشال هذا بحال هكا، تجي cute. So yeah، for the first outfit. قولي لي كيفاش جاكم. بالنسبة لل outfit الثانية كتجي ما بين sport ما بين classe. السروال اختاريت هاد السروال اللي تيجي patte éléphant من تحت وفيه هاد الوريضات من هنايا rose و bleu، ومن الفوق كيجي بحال هكايا taille haute. هذا اختاريت معاه هاد le pull كيجي بحال هكا من القدام، شوفوا كيفاش كيجي زوين. هذا راه من SHEIN تا هو، وكنت وريته لكم في الفيديو اللي فات. وغادي نديرو معاهم هاد الطريبيش اللي قلت لكم المرة اللي فاتت كنت حمقني وبغيت نقادو في شي outfit، وباش ما يجينيش البرد لحقاش انا براده. نزيد فوق منه هاد الجاكيت كتجي بحال هكايا زوينة، وكيجيو كميماتها بحال هكايا مشدودين من الجنب، وهي كتجي شوية قصيرة. وفي ال sac غادي نديرو معاهم هاد ال sac الزرق كيجي بحال هكا زويون. هاد le pull البنات جاني شوية قصير، واخا راني كنت خديتو taille L، ولكن شوية جا قصير، ماشي شوية بزاف. اي حركة كنديرها كتعرى ليا كرشي، وانا الصراحة عندي déjà مشكلة في الظهر، so ما كنقدرش نلبس الحوايج قصارين، sinon كنبات في الليل كنتالم. donc كيبان لي هاد le pull غادي نبيعو، ما غاديش نخليه، ولكن غادي نوريو به ال outfit. وال basique هو يكون عندك pull في البيض كيف ما كان ماشي مشكل، mais المهم انا غادي نكمل به شوية. هو جاي قصير من هنايا. بالنسبة للبرد ضروري خصك دير شي حاجة من الفوق، لحقاش خرجتي بحال هكا غادي يسمكك البرد. voilà كتجي بحال هكا. واكثر حاجة اللي متحمسة ليها هو الطربوش، so cute صراحة. وغادي نزيد معاه هاد ال sac بحال هكا. صراحة هاد ال outfit عجبتني بزاف. dommage اللي جاني داك ال pull شوية قصير شوية بزاف. وندوزو لل next outfit اللي اختاريتها. درت هاد السروال كيجي بحال هكايا taille haute، كيجي مجموع من الرجيلات، وغادي نزيد مع هاد ال pull بحال هكا كحل حتى هو كيجي فيه هنايا واحد اللعيبة زوينة، هذا كيجي شوية classe. غادي نزيد مع التاج كيجي بحال هكايا في هاد اللون قرعي، I think قرعيه. الكميمات ديالو كيجيو بحال هكايا. وباش ما تكونش اللبسه مملة غادي نجيب معاها هاد الشال كيجي هكايا في هاد اللون، ما هو خضر ما هو زرق. هاد اللبسه غادي نلبس مع هاد les bottes باش يجيو هكايا شوية classy، ما يجيوش بالسبرديله. هذا غادي نزيدو مع هاد le châle اللي قلت لكم. هاد ال trench راه كنت شريتو شحال هادي ولكن ما لبستوش. كتلبسو غير اختي، ما عرفتش علاش ما كنلبسوش، mais فاش كنت شريتو كان عجبني. تقريبا هادي تكون شي عام ونص باش شريتو، عامين I think، عامين باش شريتو. ما عمرني لبستو حتى شي مره، ما عمرني خرجت به. So I love it صراحه، كان زوين. ما تديوش عليا راني كنهج، لحقاش هاد التبدال ديال الحوايج كيجي الصراحه. بالنسبة لهاد اللبسه غنزيد معاها هاد ال sac هذا، الصراحة ماشي نفس اللون ديال ال trench، ولكن المهم تقدري يمشي معاه. هاد le style ما كنزعمش عليه بزاف، ولكن هاد المرة عجبني الصراحه، نقدر نخرج به. For the next outfit اختاريت هاد ال pull، تيجي cute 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 بزاف. هذا I think حتى هو غادي يجيني قصير، ولكن I love it. عندي ما ندير له، كيجي فيه هاد المفتيحه بحال هكا. غادي نلبق ليه هاد ال jupe، هادي كتجي قطيفه. ما عرفت صراحة واش غادي يجيو زوينين في المنظر، ولكن بان لي غادي يجيو زوينين I think، حيت هما تقريبا نفس la gamme ديال la couleur nude. هنايا في هاد بلاصة السميطات غادي نزيد هاد السميطه هادي باش تهرس داك ال beige beige، ما يجيش داكشي بشي شكل. مع هاد ال outfit غادي ندير هاد ال sac هذا كيجي بيج، كيجي هكايا، وغادي نزيد فوق منه هاد ال trench كيجي بحال هكا طويل بحال هكا في ال gris. Déjà كومونديت واحد اللعبة ديك اللي كتجي مبطنه وكتجي ديال هاد البرد هذا، mais مازال ما وصلتنيش. ولكن كنت في Pinterest كيديروا واحد ال plan، كيشدوا les bagues كحلة عادية كتكون شوية غليظة، وكيزيدوا فوق منها هاد اللعبة اللي كتكون هكا ديال كتكون باللون ديال اللحم. So انا غادي نجربها معكم هاد النهار هذا ونشوف كيفاش غادي تجي. بالنسبة لهاد ال outfit عجبني بزاف كيفاش جات ال pull مع الجوبا وسميطه وداكشي جا زوين، ولكن هذا الفكرة ديال les bas I don't like it. I think باللي خص لتحت يكون بيج والفوق يكون كحل. انا ما عنديش صراحة les bas كحلة اللي رقيقه، وما عنديش les bas لتحت تكون beige، so I don't like it، ما عجبتنيش بزاف. نزيدو عليها دابا هاد ال trench وشوفوا كيفاش غادي تخرج، واش غتخرج ولا ما غتخرجش. I think عجبتني الصراحه، ولكن هاد les bas جات حاله، so ديروا راسكم بحال ما كتشوفوهاش، تقولوا لي في ال commentaire واش عجبتكم ولا ما عجبتكمش. انا الصراحة ما عرفتش، I think ما عمرنا نخرجوا بهاد اللبسه هادي، خصوصا مع ال trench I don't like it. من غير الا لبست معاها شي حاجة اللي تجي في كحل I think تجي حسن. I don't like it. هكايا I think still cute زوينه، I love it. هذيك ديال الجين جات معاها احسن، هكا I love it جات زوينة. ندوزو لاخر outfit اللي اختاريت لكم، هي روب وحده وغادي نلبسها مع ثلاثة ديال الحاجات مختلفين. كتجي بحال هكا، كتجي لاصقه، كتجي طويلة ومحلوله من الجنب. صراحة انا الكحل كنرتاح فيه بزاف، كنلبسو تقريبا عندي حوايجي كاملين تقريبا كحل. يلا مؤخرا كي وليت كنحاول ندخل les couleurs، بحال خديت هاد الكارديغان هكا ليموني، شوفوا شحال cute، وخليت معاها ال bottes. Voilà كتجي بحال شي jupe هكايا، وتقدروا حتى تحلوا لها هادو ديالها باش هكا يبان بان راها كسوه ماشي jupe، simple وزوينه. الا كان كيعجبكم تهزوا بزاف د الحاجات تقدروا ديروا معاها حتى هاد ال sac à dos فهو يجي زويون. تشوني تقدروا ديروا معاها حتى هاد الكارديغان هكا كيجي في الزرق، تلبسوه معاها محلول. Voilà هاد الصراحة عجبني اكثر من الليموني بحال هكا. اللي نقدر نزيد معاه حتى هاد الطربوش هكايا، think جات cute. غادي نلصق معاه هاد ال trench كيجي هكايا بقطيفه، هذا كيجي زوين وراه قطيفة هاد العام هذا à la mode. هذا كيجاني cadeau، so yeah كتكون شي حاجة cadeau كتكون زوينة. Voilà واو magnifique. Voilà كيفاش كيجي هاد الثوب ديالو زويون، هذا صراحة عجبني بزاف I love it. وحتى في الطول جاي قدها نيشان، انا نوريكم قد الكسيوه وراه سخون، يعني حتى لا طاحت الشتا ما عندكم مناش تخافوا. تقدروا ديروا معاه حتى شي sac هكا يكون في شي لون باش ما يجيش هذاك الشيء boring. وفيهم هاد اللعيبات هادي نقدر نحيدهم حتى لاصقين غير بهذا، بحال دابا فاش كيكون الجو هكا فيه الشمس وهذا، هادي راه غادي تجيب الصهد. So yeah. كانوا هادو هما ال outfits ديال اليوم. كنتمنى يكونوا عجبوكم، واخا الصراحة التصوير عنكشني شوية اليوم، لحقاش ما كاينش عندي واحد l'espace اللي كبير باش تبان لكم ال outfit كامله. نتمنى يكون فدتكم واخا غير بشي شويه. صراحة انا راه ما كنفهمش بزاف هادشي ديال الموضة وهذا، ولكن I think ملي دخلت Pinterest شوية بديت كنفهم في هادشي ديال التنسيق وهذا، واخا شي تنسيقات راه لا علاقة درتهم لكم دابا، ديك ديال la jupe وداكشي ما صدقلياش. نتمنى تقبلوا ليا ونتلاقاو فيديو واحد اخر ان شاء الله. bye bye.